اهلا حبيباتي، ان شاء الله تكونوا ملاح وبخير. نبداو اول حاجه، نبداو نصليو على رسول الله عليه الصلاه والسلام. دونك البنات، هنا باش نكمل معاكم لا جورني تاع البارح. كي درت لي كورس كملت فرست قضياني، طيبت عشايه، وقبل ما نروح نجيب ولادي دونك حطيت ناكل باسكو جافي ترو فان، وباش نقدر تاني نكمل لا جورني تاعي. دونك بقى عندي شويه روز ابيض ملي درتو افونتيير مع لي زابا. دونك باش ما نطيشوش وليت درتو اون سالاد. درت لو ري، ان بتي بو دو مايس، شويه طون، ريان دو سبيسيال، مايونيز، شويه زيتون، وشويت معاهم شويه اسكالوب دو بولي، خاطر انا ما نحبش العدن. دونك درت شويه اسكالوب دو بولي. الحمد لله كملت كليت، شبعت كرشي وطلعت نفرز سكو جي اشتي. شريت غير شويه ديسير باسكو انا الديسير والخضره بخاسك نشري واش نطيب تاع واش ناكلو تاع دو جور واش نطيب تاع دو جور. هنا البنات راح نفرز حوايج لي بيسكوي، حوايج الدراري، تو سكي برودوي ليتي، والاخر نحطو دون ان بتي فريغو عندي في الصالون. حوايج الاخرين نحطو في لا كوزين كوم تو الموند. حبيت نحكي معاكم ان سوجي تري امبورطون اي تري سنسيبل، هو اغلاط لي بارون. دي فوا اون في دي زيرور وما نفيقوش باللي رانا قاعدين نغلطوا، ونكملوا في الاغلاط هذوك، اون في لوتريش، ندخلوا راسنا كي النعامه هكا، وما نحبوش نشوفوا، وما نحبوش نقبلوا حوايج ياسر. دي فوا اغلاط نديروهم في حق ولادنا في تربيتهم، صافدير ندلوهم ياسر، ولا نضربوهم ياسر، ولا نعيطوا عليهم ياسر. دي فوا نديروا دي بيتيز في عقلهم، في حوايجهم، صافدير في عقلهم. كيما انا باغ اكزومبل جو باسي بار لا، نحكي لكم يعني باغ اكسبيريونس. جو كونيسي با، كانت بنتي صغيره، كنت نحط لها لا تيلي اش 24 حتى وصلت 18 mois. رحت لدارنا et au fond de moi je savais qu'il y avait quelque chose qui n'allait pas, il y avait quelque chose في بنتي ماهيش normal. à 18 mois elle connaissait pas son prénom, elle réagissait pas الحوايج ياسر، ما تعرفش، لا ما تعرفش، elle connaissait rien. دونك رحت لدارنا، ومن بعد مي بارون قالوا لي يا بنتي بنتك يا كيك شوز كي نو فا با فيها، il faut voir quelqu'un un spécialiste. هكاك بالسيف معناتها غلبوني اون فادير. او فون دو موا عبالي باللي علاه قلت لكم اغلاط نديروهم، او فون دو موا عبالي، بصح جو فولي با اكسبتي الحقيقه. انا كنت نحسبها حقيقه مره، مي هي نو، سيتي با حقيقه مره، سيتي جوست حقيقه اللي كنت لازم نفيق لها اتون بور سوفي ما في. الحمد لله الحمد لله الحمد لله كو مي بارون هما اللي فيقوني. Donc dites بنتي il faut consulter. Ce que j'essaye de vous dire, il faut consulter في اي حاجه، في مرض، في مخ، في مرض في جسد، في مرض في الاخر. العبد ما يخافش، لازم يروح يكونسلت ويدي انا في بروفيسيونيل باش يقدر يتهنى من فاردو، ما يقولش نهار واحد اخر يا ليت يا ليتني درت لبنتي هكا، ولا يا ليتني درت لولدي هكا، ولا كون ما ضربتوش، ولا كون ما قريتوش خير، ولا كون. دونك العبد لازم يفونسي، لازم ما يهبطش راسه ويقعد يشوف برك، لازم ما يخافش، لازم ما يشوفش نظرة المجتمع سورتو في الحوايج هذو. دونك ديت بنتي الحمد لله. كون ما ديتهاش، كون ما فقتش اتون، كانت تولي لي اوتيست. انا ما كانش عن فينالمون ان نافي با لوتيزم، فينالمون سيتي جوست télévision. La télé, il faut jamais laisser un enfant يتفرج la télé ولا التليفون قبل العامين. جامي. انا غلطت الغلطه هذه وراني نقول لكم من هنا. الحمد لله بنتي دوك الحمد لله راهي في عمرها 5 سنين، الله يبارك، راهي تهدر، راهي دركا تقرا وتهدر وعلى الكيف، يعني ولات على الكيف، رجع ان انفون نورمال افيك ان سويفي. الحمد لله ان سويفي. عاونوني في لاكريش اللي حطيتها فيها، عاونتني لورتوفونيست، اي سورتو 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 سي سون بابا اللي عاونني بوكو بلوس. عاونني في كلش، بسيكولوجيكمون عاونني، فينانسييرمون il dit jamais non, il fait tout ce qu'il faut pour sa fille. Donc c'est l'essentiel. Alhamdoulilah,
دونك ne baissez jamais les bras ما تحشموش في الحوايج هادو وما تلعبوش روحكم ما على بالكمش وانتم على بالكم jamais vous faites ça. هذه هي دونك هذا واش حبيت نقسم معاكم اليوم ان سوجي تري سنسيبل. وإلا حبيتوا تعرفوا بلوس على لو باركور تاعي مع بنتي n'hésitez pas de me laisser في les commentaires et je vous expliquerai tout. البنات هنا نهار جديد هو تاع اليوم. نض صباح شربت ان جو افيك ان بيسكوي. هنا باش ندي بنتي عند لورتوفونيست. دونك على هذيك تفكرت اليوم ندير لو سوجي تاع لوتيزم ولا لي سيني تاع لوتيزم ولا كون فو فولي. دونك ديتها صباح لورتوفونيست. الحمد لله اليوم elle m'a donné une très bonne nouvelle. قالت لي elle n'aura plus besoin les cours donc بالك ça va être le dernier mois تاعها. دونك حطيتهم ديتها لورتوفونيست حطيتهم في ليكول ورجعت للدار. كيما تشوفوا دخلت ديريكتومون دخلت باش نوجد عشايا باسكو دخلت شويه غوطار. دونك اليوم سخفت انا عندي بزاف ما سخفتش على حاجه. اليوم سخفت على لي لازاني. Donc je voulais vous partager avec vous plutôt une recette, ma recette تاع les lasagnes. Donc انا les lasagnes ما نحبهمش avec les pâtes industrielles. تجيني on dirait راني ناكل في مقارونه ولا quelque chose comme ça. Donc moi je les prépare avec des crêpes. Je sais pas si ça va vous étonner, mais c'est hyper bon avec les crêpes, 1000 fois mieux qu'avec la pâte industrielle. Mais chez la pâte fraîche. La pâte fraîche, Inch'Allah, كاش مرة je vais partager avec vous la recette. نديرهم تاني يجيو على الكيف. Mais ça prend du temps. Par contre, les crêpes, c'est vite fait et bien fait. Donc, أنا في la sauce bolognaise ندير les carottes ياسر. نكتر شوية les carottes خاطر ولادي ils mangent pas beaucoup de légumes. Donc, je préfère ندير لهم شوية les légumes في les sauces هكا وين ما يبانوش. لا صوص بولونياز البنات باش تجيكم بنينه لازم مينيموم 3 à 4 heures du temps طيب. وي 3 à 4 heures de temps باش طيب بنينه. malgré que c'est de la viande hachée يعني تقولوا فيت في طيب مي نو كون تحطيها معناتها تطيب لك 2 3 minutes ما تجيكش بنينه وتجيك طعمه الطماطم ياسر. دونك il faut la laisser mijoter minimum 3 heures de temps. كيما انا اليوم خليتها واحد 3 سوايع. دونك راكم شفتوا نقيت لي ليغوم قاعده نوجد في لا سالاد. بنتي اليامات هذو ولات تحب تاكل لا سالاد بزاف. دونك شوي كونطونت qu'elle mange ça. دونك هاني غسلتها لا بروميير. راح تشوفوا نغسلها لا بروميير فوا ندير فيها شويه خل نعاود نغسلها اون دوزيام فوا. في لا صوص بولونياز تاعي انا نستعمل بصله لا كاروت سوا ترحيوها سوا تقصوها ان بوتي دي سوا ترابيوها كوم فو فولي. La tomate كعب, la tomate conserve, des épices, ورقة تاع laurier, voilà, الملح. تخليوها تميجوتي. Je dis et je redis, il faut qu'elle mijote bien باش تجيكم بنينة. لا بات ا كريب انا نديرها فيت في وسهله وتجيني دقيقه هكا ونوجدها وتجي بنينه وكلش. لا بيشاميل ثاني جو في فو دوني ان سكري دو بيشاميل دوك تشوفوا معايا في لا فيديو. لو سكري تاع لا بيشاميل لازم لو بور اي لا فارين يتقلاو مليح مع بعضهم. صافي ماشي كيما راني نشوف يحطوا الحليب يحطوا الفارينه ومن بعد يحطوا الزيت ويرحيو افيك لو ميكسور. نو لا بيشاميل ماشي هكاك. كي ديرها هكاك تجي فيها طعمه لا بيشاميل ويزيدوا لها الفرomاج باش تتمسك هذيك الطعمه تاع لا بيشاميل تاع لا فارين. نو ماشي هكاك. لازم تحطي لو بور يذوب وتحطي فيها لا فارين وتقعدي تخلطي في هذيك الفارينه كي العصيده حتى طيب الفارينه هذيك باش تقدري تنحي سمحوا لي باش تقدر تجيك بنينه ومن بعد تحطي لو لي ا فور يا ميزور. بور موا يا دي روسيت اللي ما يقدرش العبد يبدلهم ولا يزرب فيهم ولا كيما لا بيشاميل كيما حوايج ياسر. يعني حوايج ياسر نشوف العباد يديروهم فيت في بالميكسور وهما داروهم. نو ça se passe pas comme ça. Il y a des règles pour tout ça. Donc voilà. Donc je vous laisse un petit peu avec la musique ونرجع لكم.
هنا البنات كما شفتوا حطيت البصل تقلى مع شويه زبده شويه زيت يتقلاو تري بيان. انا درت واحده جامبو فلفل عكري راس الحانوت شويه فلفل كحل كيف je les laisse un petit peu mijoter. شوفوا ديجا هكا برك ça a l'air bon. شكر روحو. دونك فوالا دونك ماتنون انا لا كاروت ما تبانش باسكو كي نقصها ولا نرحيها تبان لهم نرحيها في لو روبو هذا. دونك تسترحى لي تري بيان تسترحى كيما البصل والطماطم مع الثوم. دونك تشوفوا كيفاش يرحيها تمحات لا مارك تاعو لو بتي روبو هذا سينو واقيلا سيلفر كريست مليح ياسر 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 شحال هذا ما قالش راسي ويرحي تري بيان معناتها ميم tu n'as pas besoin de mettre de l'eau ولا باش ترحي حوايج دور كيما البطاطا كيما راكم تشوفوا كيفاه رحا ها تري بيان. دونك نعاود نرجع نحطو مع لا طوماط البصل لي زيبيس هذوك و جو في ميتر ورقه تاع رند ونزيد لا طوماط كونسيرف اي لا فيون داشي وشويه ملح ونخليها ونمرقها بالماء سخون بيان سور ونخليها الميجوت على اقل من مهلها. خليتها اليوم واحد 3 زور دو طون معناتها خليتها طابت تري بيان دايوغ جات سيتي ديليسيو. دونك البنات نخليكم شويه مع لا ميوزيك ونرجع لكم. افون ما نخليكم مع لا ميوزيك نعت لكم الحمصي فور باسكو انا قاعده نطيب في العشاء اما بالسور كانت دير لنا في الغداء. دونك درتنا كسكسي تاع لي كابيل درتنا كسكسي برك وحده هكاك مفور افيك دو بوا شيش وزيت زيتونه سيتي اكسيلون تغدينا الحمد لله. دونك هنا راكم تشوفوا زدت لا فيون داشي نزيد نخليها نحلها بيان تتقلى معاها ومن بعد نمرق نخليكم درك ماتنون نخليكم مع لا ميوزيك ونرجع لكم من بعد. هنا البنات راح نبدا نوجد لا بيشاميل تاعي. دونك حطيت 3 كويير تاع زبده هلا ماهمش دو غروند كويير سي دي بوتيت كويير يعني مش كبار ياسر وخليت الزبده هذيك تذوب شويه افون دو ميتر لا فارين. انا لا صوص بيشاميل تاع لي غراتان نحبها شويه خفيفه ما نحبهاش ثقيله خاطر كي تجي ثقيله تجي باتوز جيم با سا. دونك نحبها شويه خفيفه باش كي تزيد طيب في لو غراتان في لو فور تجينا سوا يعني ما تجيناش ثقيله ما تجيناش فرينه ما تجيناش الاخر. دونك هذيك نحبها تجيني خفيفه. وانا سي فوز افي روماركي ولا فوز الي روماركي لا بيشاميل تاعي درتها في 8 مينوت. دونك 8 دقائق وهي طيب جاريف مامان اكسكوزي موا لي فيا. دونك 8 مينوت وهي طيب باش طفيت عليها. دونك لا فارين طابت تري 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 بيان راكم شفتوا درت بريسك 3 بوتيت كويير ونزيد لهم شويه ملح وشويه فلفل كحل في الاخر. دونك واقيلا فلفل كحل جي اوبليي مي il faut mettre si درتو. donc il faut mettre شويه فلفل كحل وشويه ملح c'est tout. si vous aimez bien la noix de muscade sinon c'est pas la peine. في الاخر ديري فيها دي فروماج ولا انا اليوم درت فيها غير لا فاش كيري c'est tout. donc voilà راكم تشوفوا نخليكم تشوفوا
كيفاش قعدت نخلط فيها لا بيشاميل بالعقل بالعقل. وشوفوا كي نبدا نحط في الحليب ما نحطوش في لي كوتي، كنت كي ندير بلو فوي نحطو في النص وين كاين الفراغ باش ما تديرليش لا فارين ما تجمدش فيت في. دونك لازم دائما او ديبي تبداي تخلطي بالفوي وتحطي الحليب في النص وين الفوي تاعك دار لو ترو حتى تشوفي لا فارين شربت الحليب باش ما ديرلكش الكعابر. فوالا جي با بيزوان ني دو ميكسور ني ريان دو تو. لا بيشاميل تاعي تخرج ليست على الكيف ونقعد ابتي فو، ما لازمش تكون نار قويه، لازم ابتي فو باش طيب مليح. ابتي فو تخلطي حتى تولي لك اون بيشاميل ليبيسور اللي تحبي انتي. بيان سور انا نحبها شويه خفيفه، مش خفيفه خلاص مي خفيفه شويه كمان. تكمل طيابها في الفور مع لو غراتان اللي راح ندير ولا الحاجه اللي راح نديرها. دونك جو ليس لي فيها افيك لا ميوزيك ونرجع لكم من بعد. هنا البنات راح نعطي لكم اون روسيت تاع لي كريب. اون روسيت اللي ندير فيها عندي وقيله 10 سنين ولا قداه سي سي با بلوس، معناتها دي ميزور معدولين صحاح قد جامي ما تصلح لكمش، تصلح تري بيان و تري ليجير اي تري بون. دونك عندي 15 مغرف فرينه، 3 مغارف بلوتو سمحوا لي 14 مغرف فرينه، 3 مغارف مايزينا و اون كويير لحظه. عندي 2 كيسان حليب، نحط 2 كيسان تاع الحليب هما الاولين. واللي حاب يدير كاس حليب كاس ما يقدر، مي كي تجيب 2 حليب يجي خير، تجي بلو ليجير. عندي 4 عظمات، ندير 4 عظمات تياد ماشي في الفريجيدير بيان سور. درك الحال بارد يعني فو ميو واحد يحطهم برا الفريجيدير، يعني باش ما tu n'as pas besoin à chaque fois باش تخدمي حاجه ولا تقولي نسيت لي زو في الفريجيدير ما جبدتهمش والاخر برد الحال، يعني ما تخافيش. اون كويير تاع زيت ولا اون كويير تاع زبده كون فو فولي. راكم تشوفوا تري فاسيل اي تري افيكاس لا روسيت هذه. اون كويير تاع الملح، انا ندير اون كويير تاع الملح باسكو لي كريب كيما انا اليوم درتهم قعدوا شويه نخليهم نديرهم سكري ومن بعد لا روسيت هذه tu peux le faire salé comme tu peux faire sucré. دونك انا ما كانش عندي اون كويير تاع نورمالمون سي اون كويير كبيره، انا درت بلا كويير الصغار، درت 4 مغارف صغار، مي tu mets اون كويير تاع سكر كبيره، اون بوتيت كويير تاع لا لوفور شيميك، ونحط 14 كويير فرينه
بلس 3 مغارف مايزينا ومغرف كبيرة لحظة، كلش مع بعضها. ومن بعد اون ميلونج تو افيك لو ميكسور. انا في الاول بديت افيك ان فوي باش لي زو هذوك باش الميكسور تاعي ما يعياش ثاني، باسكو لا فارين الفوق والاخر صافي يلفو دابور ميلونجي افيك لو فوي كلش مع بعضها. جوست باش تدخلي لا فارين برك باش لو ميكسور ما يعياش، وثاني كي تحطي الميكسور ما تخرجش لا فارين بارتو ودير لك ودير لك دو لا بوسيير بارتو بلا فارين. دونك دخلتهم في بعضهم ومن بعد جو في فير جو في ميكسي سي تو. هذه هي لا روسيت تاع لي كريب سهله، ونخليها سو ريبوز 2 3 مينوت ولا ربع ساعه، ولا تقدر تقعد 24 اور ولا كون فو فولي. انا دي فوا نطيب النص ونخلي النص حتى الغدوه وتجي هايله، كي تركح تجي خير. انا اليوم ما خليتهاش ركحت بقيله 5 مينوت سي تو، وطيبتها باسكو جتي ان بتي بو بريسي. دونك نخليكم مع لا ميوزيك. سو كي تري امبورطون البنات في لي كريب المقله لازم تكون مليحه. انا المقله هذه عندها 7 سنين ملي زوزت، نفس المقله اللي نستعمل فيها، وهايله ثقيله وطيب مليح وما تلصقش. درك درت ان بتي بو دو بور في الاول غير شويه. الكعبه الاولى والكعبه الدوزيام دائما ما يجوش كيما نحبهم انا ولا كيما يحبوهم الناس الكل. فوز allez voir le résultat. دونك راكم تشوفوا نحط لالوش تاعي الفوق ونبدا نهبط فيها بالعقل. ولا كريب تاع لا كريب تاع واش اسمه تاع لي لازاني اللي نديرهم انا لازم يكونوا شويه خشان باش تجي كوميم اون بات. مي كي تكون لا كريب تاع النوتيلا ولا ترقيها لو بلو معناتها لو بلو فان بوسيبل، وتزيدي لها شويه الحليب على هذه تجي شويه سايله باش تطاوعك في الخدمه تاعها، تجي دونك رقيقه تاع النوتيلا. غدوه ان شاء الله نجرب معاكم اي فوز allez voir. دونك بالموس مع لا بوينت برك باش ما نجرحوش المقله. انا المقله دي عندها دي زاني كيما راها كيما تشوفوا فيها طيب على الكيف. دونك هذه الكعبه الاولى. ودوك تشوفوا الكعب الاخرين كيفاه يجوا بريسك كيما البغرير تلمون لا روسيت ناجحه، والاخر يجيو مثقبين يجيو يهبلوا. اسيي هاد لا روسيت اي vous allez pas la regretter. Je vous laisse البنات avec la musique.
دونك هنا البنات درت اون كوش كريب، اون كوش لا صوص، شويه بيشاميل، اي فوالا، واحده فوق واحده. هنا قعدوا لي الكريب هادو غدوه نديرهم للدراري سكري افيك دي بانان ونوتيلا. ولا صوص هذه نخبيها في الكونجيلاتور. نهار اللي نكون مزروبه ومشني قادره نطيب نجبدها وندير فيها دي بات وتولي صوص بولونياز افيك دي بات وفريت. هاو كيفاش كملتو، وهكا شويه تشوفوا كيفاه جا. Et voilà, vite fait. Et voilà, c'est prêt. خليوه يبرد شويه باش يحكم روحو قبل ما تقصوه. موا جيتي بريسي لي زونفون جاعو. وثاني جربت لكم لا باتا بيتزا تاع البارح اللي قعدت لي. شوفوا كي تبات كيفاه تجي تهبل منفوخه. درت فيها كريم فريش، شويه لاصوص بولونياز. اي فوالا، هذه هي. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم. طويل شويه مي يلا غالب. فيه دو بارتي تاع البارح وتاع اليوم. دونك ان شاء الله تعجبكم لا غوسيت اللي درتها لكم، ان شاء الله تجربوها. هاي لا بيتزا مازالت سخونه، درتها رقيقه باسكو ولاد يحبوها رقيقه. ا بلوس.